طلبة والطالبات اهلا ومرحبا بكم دونك في هذا ليكزيرسيس دابليكاسيون اللي غادي نعطيو فيه داكشي اللي شفنا في الفيديو اللي قبل. دونك سي بحال قلتي واحد المراجعه لداكشي اللي درنا في الفيديو اللي قبل. دونك هذا سي ان اكستري دان اكزامان. شنو مطلوب مني؟ دونك هنا لو beryllium Be est stable, son abondance naturelle est de 100% et sa masse atomique molaire expérimentale est donnée 9, grammes par mol. Alors la question qui se pose là, indiquer le nombre de protons, de neutrons et d'électrons qui contribuent à la composition de cet élément. Même question pour les ions correspondants. Alors شنو مطلوب مني هنا هو نديتيرميني انديكي نعرف شحال لو نومبر دو بروتون لو نومبر دو نيوترون اي دي زيليكترون ديال لو بيرليوم هذا دونك اصلي مع هادو اللي كيتسماو لي زوزوتوب. لي زوزوتوب يعني اللي عندهم بلوتو سي با زوزوتوب مي اللي عندهم لو ميم زد مي ا ديفيرون. الوغ هاد لي زيليمون هادو المطلوب مني هو نحدد له النومبر ديال لي بروتون لو نومبر ديال نوترون اي ديليكترون. الوغ بوغ ريبوندر ا سيت كيسيون كنديرو واحد لو طابلو بحال هكا كنكتبو هادوك تو لي زيون اللي مطلوب مني انني نحدد ليهم لو نومبر دو بروتون اي دو نوترون اي ديليكترون. تنديرو بحال هكا سو فورم طابلو باش يسهل عليا المأمورية. الوغ قلنا دونك لو نومبر دو بروتون لو نومبر دو بروتون قلنا الشباب اللي كيحددوه هو لو نومبر زد. لو نومبر زد فهذه هي هذه دونك سي 4 هنا دونك سي 4 ايوا لو نومبر دو بروتون سي بون نكتبوها هنا فوالا دونك سي عندي هنا 4 سي بون. بالنسبة لي نوترون قلنا سي ا ناقص زد دونك في هذه الحالة سي A اللي هو سي 9 moins 4 ça fait 5. هذاك هو لو نومبر ديال لي نوترون دونك سي 9 moins 4 est égal à 5. دونك عندي 5 ديال لي نوترون. الوغ في لو كا ديال لي زيليكترون لو كا ديال لي زيليكترون شباب سي لو نومبر زد 4. علاش؟ لانه ما عندي حتى شارج هنايا دونك لي شارج نوتر يعني ما كاين لا بلس لا موا دونك تيبقى لو نومبر ديال لي زيليكترون هو زد. زد في هذا لو بروميير هو 4 بارفي دونك غادي نكتبو 4 الكترون بارفي. لا ميم شوز دونك هنا بالنسبه لي بروتون ما عندي فيهم مشكل دونك سي كلهم 4 4 سون بروبليم. لي نوترون كذلك غادي نلقى سي ا ناقص زد ا ناقص زد كلهم سي 5 5 فوالا فوالا. الوغ المشكل هنا تيكون عندي في لي زيليكترون. لي زيليكترون كيفاش كنحددو لي زيليكترون؟ نورمالمون في هذا لو دوزيام عندي زد ايت ايغال 4 سي بون. وما تنساش بانه عنده اون شارج بلس هنايا. شنو معنيت لا شارج بلس؟ لا شارج بلس معناه انه فقد الالكترون يعني مشى ليه الالكترون. دونك عندي نورمالمون 4 الكترون مع هاد بلس يعني مشى ليه واحد الالكترون دونك سي 4 ناقص 1 غادي يبقى ليا 3 ديال لي زيليكترون وكنكتبو 3 ديال لي زيليكترون هنايا. دونك في هاد الحالة عندي 3 ديال لي زيليكترون. مزيان نمشيو لو دوزيام كا لو تروازيام كا بلوتو. عندي هنا 4 ديال لي زيليكترون لان قلنا لي زيليكترون كيحددهم ليا لو نومبر اتوميك زد اللي هو 4. وعندي هنا دو شارج قلت لكم على ان بلس يعني فقد لي زيليكترون. شحال ديال لي زيليكترون اللي فقد؟ عندي هنا 2 بلس دونك مشاو ليه 2 زيليكترون دونك كاينه 4 الكترون مشاو ليه 2 لي زيليكترون كيبقاو 2 زيليكترون غادي نكتبوها هنا مزيان دونك 2 زيليكترون في هذه الحاله. نمشيو لو ديرنيي. عندي
4 électrons هنا مع une charge négative هنا. alors charge négative بمعنى تزاد عنده ان الكترون، كانت عنده 4 نورمالمون هنا زائد هاد ان الكترون اللي كاين هنا لانه عنده ناقص. فيت اتونسيون، راه الا كانت ناقص هنا لا يعني انه فقد الالكترون، هذا هو الخطا اللي كيطيحوا فيه الطلبه. راه الا عندي اون اتوم عندها موا بمعنى تزاد عنده ان الكترون، صافي كانت عنده 4 وتزاد عنده موا دونك صافي 5 الكترون، وغادي نكتبوها هنا. فوالا 5 électrons. Alors donc احنا جاوبنا على la question الأولى. alors نمشيو la deuxième question هو déterminer en unité de masse atomique la masse du noyau puis celle de l'atome de beryllium. المطلوب مني هو la masse du noyau et la masse de l'atome. alors deuxième question. Voilà. Masse du noyau. La masse du noyau. La masse du noyau par définition, donc c'est un مثلا donc de noyau est égal à quoi? D'après la relation de déjà c'est ZMP plus M plus N MN. C'est bon. Alors, هنا c'est مطلوب مني en unité de masse atomique. En unité de masse atomique. هنا في l'exercice donc en unité de masse atomique. Alors كنشوف les données. Les données شنو عندي في هاد MP. C'est-à-dire la masse du proton. La masse du proton heureusement عطاها ليا en unité de masse atomique. donc c'est سهل عليا المأمورية هنا. donc unité de masse atomique وكلهم une unité de masse atomique. donc sans problème غادي ندير لو كالكول ديالي لانه عطاني لي دوني هنا en unité de masse atomique. كون عطاني هاد لي فالور ديال لا ماس دو بروتون لا ماس دو نوترون لا ماس دو الكترون كون عطاهم ليا en كيلوغرام ضروري غادي نحولهم بعدا اون يونيتي دو ماس اتوميك كما شفنا في لا فيديو اللي قبل. عاد ديك الساعات غادي نحسب لا ماس دو نويو اون يونيتي دو ماس اتوميك. مي هنايا عطاني دونك فاسيلمون سهل عليا المأموريه غادي نجي نعوض ديريكتومون. الوغ لو نومبر زد هنا دونك ايت ايغال ا كوا؟ لو نومبر زد ديال لو برليوم سي 4 فوالا 4 فوا la masse de protons, la masse de protons les en unité de masse atomique, c'est bon. Donc on a directement donc 1,0072 voilà plus n, le nombre n, donc c'est neutron C5 fois la masse de neutrons, 1,0087. donc on dit le calcul ديالي غادي نلقى c'est 9,0723 unités de masse atomique. هذه هي la masse de noyau. alors الخطأ اللي كيديروا الطلبة parfois هذه دابا donc sans problème لانه عطاني لا ماس دو بروتون اي لا ماس دو نوترون عطاها ليا اون يونيتي دو ماس اتوميك سهل عليا المأموريه دونك فاسيلمون لابليكاسيون نيميريك وغادي نلقى لا فالور. الوغ تصوروا دابا ناخذ واحد لا بروبوزيسيون مثلا ام بي عطاها ليا اون كيلوغرام ام ان اون كيلوغرام اي لا ماس دو ليليكترون اون كيلوغرام. دونك اشنو خصني ندير؟ خصني نعوض بعدا هاد لي فالور نحولهم اون يونيتي دو ماس اتوميك كما شفنا في لا فيديو اللي قبل عاد ديك الساعات نحسبو. الوغ الخطا اللي كيديروا الطلبه هو كيحسبوا ام لا ماس دو نويو كيعوضوا زاد فوا ام بي هاد ام بي بيان سور بلي فالور ديال الكيلوغرام و ان فوا ام ان في لا فالور ديال الكيلوغرام حتى تيجمع كلشي عاد ديك الساعات كيحاول يحول لا فالور
obtenues كلها en unité de masse atomique. ننسى بأنه حتى هاد الزد راه كيحولوا en unité de masse atomique مع ان تا هو كيحولوا en unité de masse atomique اللي هو خطأ. دونك أول حاجة s'il vous plaît إلا تعطات لكم لا ماس دو بروتون اون كيلوغرام و لا ماس دو نوترون اون كيلوغرام كنحولوا بعدا لا ماس دو بروتون بوحدها بلا هاد زد وبلا هاد ان كنحولوا ام بي بوحدها اون يونيتي دو ماس اتوميك وكنحولوا بوحدها ام دو نوترون اون يونيتي دو ماس اتوميك حتى كيعطيوني هاد لي فالور هادو. عاد ديك الساعات جو بو يمكن ليا نعوض فاسيلمون اون كالكول لا ماس دو نوايو. مزيان دابا حسبنا الشباب لا ماس دو نوايو يونيتي دو ماس اتوميك بقات لينا بوي سيل دو لاتوم خاصنا نحسبوا لا ماس دو لاتوم. لا ماس ماس نكتبوها هنا الشباب de l'atome. Alors la masse de l'atome حسب دوك les relations, donc l'atome قلنا c'est la masse du noyau plus Z m l'électron اللي كيساوي la masse de noyau اللي ديجا حسبناها سي 9,0723 plus Z عندي هنا سي 4 fois H fois la masse de l'électron اللي هي هنا هي تعطات لكم هنا voilà 5,48 10 à la puissance moins 4. غادي نلقى donc vers la fin c'est est égal à 9,0740 unités de masse atomique. Alors الملاحظة الشباب اللي غير نقدر تلاحظوا هنا بأن كنعرفوا بأن l'atome يكونستيتي دان نويو ها هو شارجي بوزيتيفمون وكيدور ليها لي زيليكترون صافي. الوغ حسبنا لا ماس ديال هاد لو نويو لا ماس دو نويو ها هي صافي وحسبنا كذلك لا ماس دو لاتوم كامله ديال هاد لاتوم كامله لقينا هي هادي وغادي نلاحظوا بانه بحال 9,9 شنو هو الاستنتاج اللي خصنا نستنتجو من هنا اللي هو هاد لا كيسيون اللي قال لك كومباري ياك لي فالور اوبتوني دو سي ماس اي كونكلور. شنو كنستنتجو اولا بان هاد ليسباس هذاك هو فراغ خاوي ما فيه والو ولقينا بان لا ماس دو نويو هي تيغال لا ماس دو لاتوم. دونك الاستنتاج اللي كنستنتجو من هنا ان توت لا ماس اي كونسونطري دون لو نويو يعني توت لا ماس دو لاتوم اي كونستيتوي اي كونسونطري بلوتو دون لو نويو. نكتبوها هنا ممكن شوفوا شي نوتر كولوراسيون. الوغ واخا غادي نكتبوها هنا توت لا ماس est concentré dans le noyau. سمحوا لي نرونكم شي شويه في هذه الكتابه مي راه اللي تبع معايا راه غادي يعرف زعما لونشينمون ديال هاد الكتابات هادو صافي الشباب. الوغ نعاودوا ليكزيرسيس بعباره اخرى. المطلوب مني هنا في لو بروميي في لا كيسيون الاولى مطلوب مني نحدد لو نومبر ديال لي بروتون دي نوترون اي دي زيليكترون كي كونتريبيو à la composition bien sûr de cet élément de beryllium. عطاني بزاف ديال لي زيليمون دو beryllium هنا
مطلوب مني نحدد لو نومبر ديال لي بروتون لو نومبر ديال لي الكترون اي لو نومبر ديال لي زيليكترون. الوغ كندير هاد لو طابلو هذا كيما كتشوفوا هنا، نكلاسي بيان سور هذوك لي زيليمون اللي قال لي نحدد ليهم هاد لو نومبر دو بروتون نيوترون الكترون. كنعرفوا بان لو نومبر دو بروتون هو لو نومبر د زد معروف توجور، دونك زد كيبقى كما هو 4 4 4 4 4 ها هما هنا، دونك سي 4 يا با دو بروبليم. بالنسبه لي نوترون، لي نوترون سي ا ناقص زد، دونك ا هو هذا موان زد ايتيغال 5 في كاملين، دونك يا با دو بروبليم لانه عندي 9 هنا 9 9 في 4، دونك يا با دو بروبليم. بالنسبه لي زيليكترون، لي زيليكترون هو لو نومبر زد اون كا عندي نوتر هنايا، عندي ما عندي حتى شي شارج هنايا، دونك سي زيرو، ما فقد ما عطى ما حتى حاجه، دونك يبقى لو نومبر دي زيليكترون هو لو نومبر زد ايتيغال 4، كتبناه هنا 4. بالنسبه لهاد لو كا عندي بلس 1، اشنو معنيت بلس 1؟ قلتها وعاودتها، بلس 1 بمعنى فقد الالكترون، كان عنده 4 ها هي، فقد ان الكترون، دونك غادي يبقى ليه 3 ديال لي زيليكترون ها هما. بالنسبه لهاد لو كا فقد 2 زيليكترون، معناه كان عنده ديجا 4 وفقد 2، دونك غيبقاو ليه 2. بالنسبه لموا، موا بمعنى تزاد عنده ان الكترون، دونك عندي 4 الكترون في اصلا دو باز، زيد عليها واحد الالكترون، ضاف عليها الالكترون، دونك سي 4 بلس 1 est égal à 5. ها هي. Alors deuxième question, c'est calculer en unité de masse atomique la masse du noyau et la masse de l'atome. Alors la masse du noyau qui مقلنا قبل، donc c'est ZMP plus NMN. donc مطلوب لي مني en unité de masse atomique، و déjà MP et MN عطاوها ليا en unité de masse atomique، donc سهلوا عليا المأمورية، كان calculer facilement bien sûr la masse du noyau. Parfait. Alors la masse de l'atome، la masse de l'atome كما قلنا، donc pas بهاد la relation هذه، donc c'est la masse de noyau plus ZME, c'est-à-dire la masse de l'électron. donc la masse du noyau déjà حسبناها ها هي، زائد donc Z اللي هو 4 بالنسبة ليا ها هو، donc c'est 4 fois la masse ديال l'électron. l'électron ها هي عطاوها لك هنايا en unité de masse atomique، حسبنا لقينا بأنه 9,07. alors السؤال المطروح هو comparer les deux valeurs، donc غادي نكتبوا بأن la masse du noyau est égale à la masse de l'atome. la masse du noyau est égale à la masse de l'atome. donc conclure باش غادي نستنتجوا هذا الشيء كامل، اشنو كنستنتجوا؟ بأن toute la masse concentrée dans le noyau. donc la masse de l'atome est concentrée dans le noyau، يعني كلها مركزة في le noyau. donc ما بين l'électron هنا، ما بين هاد l'électron et le noyau est vide، هنا كامل est vide. donc la masse de l'atome هي نفسها la masse de noyau. donc toute la masse est concentrée dans le noyau. c'est bon. donc les deux questions غادي نعرفوهم من بعد لانه فيه l'énergie ainsi de suite. mais الى حدود الساعه حنا عرفنا كيفاش كنحولوا من كيلوغرام لونيتي دو ماس اتوميك، كيفاش كنكالكولي لا ماس دو نويو، لا ماس دو ليليكترون، نحددوا لي النمبر ديال لي زيليكترون دي بروتون دو نوترون. هذا هو الاهم جوسكا مانون، وغادي نشوفوا لا سويت في لي فيديو اللي جايين.